س ج ح خ دال دال ر ز س ش ص ض ط ظ عين غين ف ض كاف لام ميم نون ي واو ياء ألف ب ت ت ج ح خ دال دال ر ز س ش ص ض ط ظ عين غين ف ض كاف لام ميم نون ي واو ياء ميم ألف ميم ألف تبقى إيه؟ ب ألف وب ألف تبقى إيه؟ ميم ألف ميم ألف تبقى إيه؟ ب ألف وب ألف تبقى إيه؟ واو وطاء ونون وياء وطني وعين ولام وميم وياء عالمي ألف ب